عليكم، واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس. بثينه، ديري لنا فيديو كيفاش ديري maquillage، maquillage ساهل simple في الامان. شوفي، جيبي crème hydratante. هذه انني لا علاقة شوية بالمكياج، شو شبه نبه في الامان هكا، والفلتر بعدا ويعاوننا يدير لنا مكياج بلا مكياج هكا. مع العلم انه نص les vidéos، مش نص les vidéos، les vidéos تاعي كل بلا مكياج، ما نديرش مكياج، مانيش صاحبه بالمكياج بزاف. كي تنفح لي هكا هكا كاني ندير، كي ما تنفحليش ما نديرش. نزيد نجيبو ال concealer هذا، عجبني بزاف. خلاص، numéro 2، نبداو منا، نديرو هنا، تحكمي هكا برا، برد الحال، شتي موت حمرا، موت حمرا، مش بارد، الريح هاك. وزيدي ديري هنا شجرة شبه نبه، شتي تهبلي. وما تكثريش بزاف، خاطر ما تكثري المكياج بزاف تجي باشعه. انا وحده من الناس شتي كي نكثر مكياج نجي باشعه ونجي ما نجيش مليحة. وكل وحده كيف، وحده يخرج عليها مكياج ووحده ما يخرجش عليها. كيما انا ما يخرجش عليا مكياج complet. هذا دقيق في beauty blender تاعك هذه بطبطبي في وجهك هاك. والبنات اللي سقساوني بثينه واش ديري في وجهك، اني قلت لكم هذيك النهاراتي درتها لكم story، واحدة ما توله. ها هو كتيري تنول، ديري 10 دقائق في وجهك واغسلي وجهك بالماء بارد، شتي ضربه ضربه للوجه. وتاع الالمان كاملة معايا الفيديو كامل. ديرش fond de teint، ندير ال concealer فرات. fond de teint ما تخرجش عليا، تقول لك شتي كي نديرها تقول تستوجهي في بدون صبيغه هكا، c'est bon. وما نطراسيش حواجبي هكا. دقيقة نجيبو ال look تاعنا، ما نقدرش نرسمو هكا، لازم ننصب وجهي للمرايه ونجي عينك مليحة هكا. ديري نص برك، ديري نص العين منا ونص العين منا، تكثريش وما ديريش خشين، خاطر ما كي ديريه خشين تبان عينك باشعه. كل ما درتي حاجة simple وكل ما رققتي كل ما جات عينك باهيه. نجيبو الريسيل دقيق، الريسيل اللي ديما تسقسيوني عليه الماسكارا، راني نستعمل بيبي طول، نستعمل بيبي. هذه هي اللي نشتيها، وهذه وراخصه 38,000، وتطلع لك شوافرك وما ديرش القشور هذوك. meilleure mascara هي هذه، جربتهم الكل، هذه هي المليحه. هذه ما ديرلكش هذوك هكاك شغل هكا. اكو فهمتوني يا البنات؟ اكو فهمتوني؟ هسه نطلع حواجبي من شوافري ونجيكم. ما درت الريسيل، جيبي ال magique هذا اللي كمل قرايته، هذا magique شتي تاع بكري هو كمل قرايته. جيبي هذا وديري هنا، يجي يخرج لك خدودك هكا يهبل. pourtant عندي تاع SHEGLAM، عندي هذا meilleur، تعجبني la couleur تاعو. هنا ديري شتا هنا وديري هنا. دقيقة نزيدو شتا هنا برك، خاطر ما الجهة هذه درت فيها بزاف. هاك هذا هو المكياج تاعي simple وفي الامان، انت جيتي تهبلي. شوفوا لا الاخر تحت كيفاه باهيه. ال magique هذا متعدد الاستعمالات. هاك نزيد شطح برك منا. زيد شطح منا، زيد شطح منا. كل ما حمرتي كل ما جيتي باهيه شوية، ما يوليش وجهك مصفار. هاك هاكا راح الحال، خلاص عندي خدمة. هذا هو ال look النهائي. ها مكياجي simple في لامان، شي تحمن شي تحمن شي تحمن، ما تلطسي ما ديري ال contour هذاك وما تلبخي في عينيك هكا ولا درك حاجة simple. روحي لل simple ديما. شكون اللي كيفي كل ما تخرج تشري خمار noir؟ كل ما نخرج قلت لي ماما بوثينه بنتي ما كاينش les couleurs، ما كانش كتشري couleur، ما كانش منين نخرج نشري noir. عندي فايته 40 خمار noir هاك. هذا فيه كلش حتى فيه طريقه لف خماري. خماري ساهل اخر، جيبي تقسمي الخمار تاعك هكا، طبقية وتجيبي هنا الطرف الصغير هذا منه، تحكمي بالمساك الصغير هذا هنا، هذا تدخليه لداخل، جيبي الطرف هذاك هيك وتدوري هاك، وهذا هو ال look النهائي. واش رايكم في l'ensemble؟ باهي. ومعها training ابيض و veste noire كامل. برا برد الحال يقتل. نلبس ال veste تاعي هذيك. واش رايكم؟ واش؟